خد يا مجاهد. ايه ده يا حاج عرفان؟ اهل البلد مرضيوش بحبسة ابوك، واتجمعوا كلهم ولموا من بعضهم عشان ربنا يفك كربه. ابويا مش هيتفك كربه بفلوس شحاته يا حاج عرفان. جاهد، ايه الكلام الماسخ اللي انت بتتحدد بيه ده يا ولدي؟ شحاتتي احنا كلنا واحد، ما كناش نوقف في موقف بالشكل ده، ما نوقف بيته. كتر الف خيرك يا عم جرجس، بس الدين بيك كبير قوي، وربيع بيه رافض يتصالح. انا هروح له واتفاهم معاه، وان شاء الله. ده بقى مقابل ايه؟ ما تفهمهاش غلط يا مجاهد، موضوع حبيبه ملوش دعوه باللي بيحصل دلوقتي. كتر الف خيركم، شرفتونا. واه بتطردنا يا مجاهد؟ العفو يا عم جرجس، بس انت عارف الظروف اللي احنا فيها، واحنا مش حمل ضيافه. عندي تاني يا مجاهد. شرفتونا. سكه اللي بره. صدقتني يا ابوي، صدقتني. ماشي ماشي يا مجاهد، ماشي. جري يا حج عرفان، كانوا يتجنن دهوة ليه؟ ما تلومش مجروح يا جرجس افندي. يا بحر تعال يا ولدي.